كاينه اما تاخذوا هاد la carte هادي ديال 48 ساعة ديال المترو ولا 72. اليوم الحطه داكشي عادي باش نقدر نتمشى، وديما معايا الصنداله حيتاش السبرديله تتهلكني في رجليا، وال talon خلاص ما تقدرش تمشى به مسافة كبيرة. ايوا احسن حاجة تكون معاك ضروري الصنيديله، عرفتي الجو مشمش. جيت عند واحد الباكستاني تقديت شي حاجات، واخا هكا كرا تينصبوا في الاثمنه ديال باكستان، ما كاتبش الاثمنه ديال هذاك الشيء اللي كيبيع، وفاش كتوصل عنده كيقول لك واحد الثمن اللي خيالي. جوج حاجات خديتهم 8 اورو. لا لا نمشيو نفطروا دابا. بانت لي واحد المخبازه هنايا، نشوف واش عندهم فطور. جوجات اورو 50، والله الا خديتيها في الطاليان بهاد الثمن، وحده 80 سنتيم، والله الا كليتيها في الطاليان بهاد الثمن. شو هادي قداش؟ اورو 40. والفطور هو هذا، هاد الفطور كله هو 9 اورو، جوج ديال البريوش، العصير اللي طبيعي او كابوتشينو. المهم بغيت نوريكم واحد الحاجة اللي عجبتني في هاد البار. بالنسبة للناس اللي عندهم هكا كرسي متحرك باش يجيو هنايا للبانيو، دايرين لهم هذا، كتحط الكروسه هنا وكتطلع به حتى الفوق، ولا تهبطوا حتى ال train ولا المترو، راه كتاخذوهم كاملين بلاصة كاتالونيا، لانه هي اللي فيها la stazione ديال ال train وفيها حتى ديال الكيران. الا بغيتو تمشيو لشي مدينة اخرى بحال اندورا ولا الخيرونا ولا اي بلاصة من هنايا، ولا تمشيو حتى لسانت. سانت هي المحطة الكبيرة كاع فين كيكون شي، الا تلفتو تمشيو لسانت ومن تماك تاخدو اي mezzo pubblico اللي بغيتو نتوما. المحطة ديال المترو هي هاد، راه الدنيا مرونة هنايا. ولا وحده بحال هادي كديكم مرة ولا جوج، كاينه 10 على حساب، وكاينه هادي ديال المترو اللي كيدي l'aeroporto. المهم هاي هادي الثمن ديالها 2 اورو و40. L1 عندنا هنا، حنايا راه هنا كاتالونيا. المهم كاين هاد اللعيبة هنايا، اي معلومة احتاجيتوها ولا كتصونيو عليهم تسولوهم وما كيجاوبوكم. هاد اللعيبة هادي في النادي. مرحبا بكم في l'Arc de Trionfo. هو هذا كيشبه شوية لهذاك ديال فرنسا، pero هذا بالحمر. يلا نمشيو نشوفوه. المهم بالمترو حسن باش ما تعذبوش هكا على رجليكم، خصوصا الا كانت الشمس بزاف. الدنيا باهيه هنايا وجو زوين. انا بدا عاجبني الحال، فرحانة حيت جيت هنايا لبرشلونة. بالنسبة لهاد l'Arc de Triomphe هذا اللي هو شبيه l'Arc de Triomphe اللي كاين في فرنسا، داروه باش يجيب السياح وباش يجيو يتصوروا هكا. المهم هو ماشي معلمه اللي مهمة بزاف، والعلو ديال هاد الباب هذا ولا هاد l'arc هادي هاد القوس 30 متر، ودار في سنة 2888. بالنسبة لهذا القوس هذا كيدي حتى ال Parc della Cittadella. ها حنا غادي نمشيو ليه دابا باش نوريه لكم. واحد ال parc اللي هو عادي تيجيو touristes يجلسوا فيه، الناس اللي تيقراو، الساكنة هنا ديال برشلونه. كيلعبوا بفقاعات ديال التيد. ها هو اللي كيدير دوك الفقاعات بالتيدان. يلا عمود. يلا لين. لين. يلا. وبالنسبة الى جيتو لهنا l'Arc de Triomphe، تمشيو تشوفوا حتى ال mercato ديال البوكيريه ولا بوكيريه شي حاجة بحال هكا، حتى هو ضروري الا جيتو لبرشلونة خاصكم تجيو تشوفوه، تمشيو تاكلوا فيه، تصوروه، تشوفوا داكشي اللي تيبيعوا. غير نسالي من هنايا وغادي نديكم ان شاء الله. مرحبا بكم في ال parc ديال della Cittadella. Parc della Cittadella، Cittadella هو هذا. عرفتو مبرد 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 مبرد، عرفتي تبقى هنايا ما تمشيش تحت من الشميشه. mais مازال خاصنا ندورو، واخا باقي عندي انايا الوقت هنا في برشلونة باقي. المهم مور الفيديو هذا غادي تبداو تشوفوا الفيديوهات ديال خيرونا ان شاء الله، لانه غادي نمشي ليها حتى هي ضروري دايرها في ال plan. عرفتو كنت دايرة باش نمشي للجنوب ديال اسبانيا، سيفيليا، مالاغا، نشوف غرانادا، نشوف روندا، نشوف ماربيا. Pero الحال سخون تماك بزاف، واختاريت باش نجي هنايا لبرشلونة. حتى هي اختيار زوين والحمد لله. ايوا هادشي هو اللي كاين. واحد السيد هنايا تيبيع القراعه ديال الماء، ها هو تيبيع القريعات هنا. عرفتي الناس عرام اللي جايين لهاد ال parc هذا ومتكين ناعسين، mais راه مبرد صراحة، و parc لي كبير. نتمشى شوية باش نحرق هذوك السعرات الحرارية اللي كليت في الفطور. جوج بريوشات ناري رابحه غادية في الخسران، هاني دايزه عواشر العيد هذا. نتوما كلوا الشوايه وانا ناكل les brioches. المهم وسط ال parc هذا راه كاينين حتى كيوسكات فين تقدروا تاكلوا ولا تشربوا ولا تاخذوا شي جيلاطو ولا شي حاجة تبردوا به. وال parc هو هذا، كاين فيه هاد النافوره هنا، هذوك التماثيل لهيه، كاينه هاد اللعيبة حتى هي هنا. المهم parc غزال وكبير. المهم هانتوما بما اليوم الجمعة لقيت واحد ال restaurant هنايا مغربي في Paral·lel. انا خديت كسيكسو ديال الدجاج، عطاوني اللبن مريقه، غادي نتغدى ونمشي ان شاء الله نكمل على رجلي، لان فاش سولتهم على ال mercato ديال la Boqueria قالوا لي راه باقي بعيد من هنايا، اما ترجعي تاخدي المترو من جديد واما تكملي على رجليك واحد 20 دقيقة. قلت لهم صافي منين 20 دقيقة اللهم نجلس ناكل بعدا هو الاول عاد نقدر نتحرك بصحة وراحة. Sangria, dry fruits, what they want. Okay, thank you. Mango, sinaspa. Okay. Voilà. Les ostriches. Hola, you Hola. want oysters? وبهذا جولتنا هنايا في الميركاتو ديال La Boqueria غتكون انتهت، وهادشي هو اللي كاين. خديت la macedonia، الدنيا هنا زوينه وزال اي حاجه بغيتوها تلقاوها. كليت les ostriches بنانين فنين، ميركاتو هو هذا.